الحقيقه الحمد لله على هذا الصعود اللي جا في واحد الوقت وجيز. يعني ما كناش منتظرين ان غادي نحققوا هذا النجاح، لان البدايه كانت بدايه يعني قصيره من الاستعدادات. لان كما كيعرف الجميع ان الفريق فاش كنزل القسم الوطني هواش كتخلى عليه القريب والبعيد، ولولا تدخل السلطات، يعني السلطات ديال مراكش من الوالي من العمده من رئيس الجهه، هاد الناس هادو هما اللي تدخلوا باش يجمعوا واحد اللجنه مؤقته. وهاد اللجنه المؤقته باش نذكر انها السبب هو الجمهور، لان الجمهور عنده الفضل الكبير على هذا الفريق، لان الكواكبه كيحبوا الفريق ديالهم، وهاد الكواكبه هما اللي داروا واحد التظاهره باش داروا التظاهره الاولى ب 30,000، شويه خرجت 40,000، شويه يمكن خرجت 50,000، بس السلطات لبات لهم الطلبات وجمعوا واحد اللجنه مؤقته، جمعوا فيها رؤساء القدماء وداروا لجنه مؤقته واتصلوا بنا، رغم ان الوقت قصير، كانت فقط بقات 21 يوم وبدا البطوله. الحمد لله بالتجربه ديالنا استطعنا الحمد لله نصعدوا، بقى 3 دورات. الحمد لله كان توفيق من الله سبحانه وتعالى. وحقيقه غادي تشوف اولا اجد لقيتو تما هاشمي العمايه في السوالم وجبتو معايا، كاينش عندي وقت باش خصني اختيارات، لان لقيت اجد لقيت ديجا تتعاقد مع الفريق، لان الفريق الوقت اللي تجمعوا اللجنه المؤقته تجمعوا في لي 31 اوت، يعني تقريبا انا ذاك كاع الفروق حتى فرق الهواس كلهم داروا استعدادات وداروا ريكريتمون وداروا تعاقدات، يعني ما بقاوش لاعبين يعني يكونوا في مستوى كبير اللي بقاو حر يعني بدون فريق. يعني جميع اللاعبين اللي كاينين في المستوى لقاو تعاقدوا ديجا مع دوطخ ايكيب، يعني ما لقيناش الوقت بين نديروا تعاقدات. ولكن الحمد لله كان كما قلتي هاد العناصر هادو عطاو يعني ساعدوا الفريق، يعني هي كيدخلوا من البدايه ولا كيدخلوا في الشوط الثاني، يعني عطاو واحد الاضافه للفريق. كاين بعض اللاعبين حتى هو كعواش، يعني حتى هو اللاعب اللي كان سبق لعب القسم الوطني الاول ود المدينه حتى هو عطى اضافه. كذلك اللاعبين اللي كانوا فازوا ببطوله المغرب الامان ومشاو ورجعوا، واحد 5 لاعبين منهم فونتي ورافع وبريني وهاد اللاعبين وبوغيما، هاد اللاعبين اللي وجمجامي الحارس، هاد اللاعبين اللي ساعدوا الفريق الام ديالهم. والتركيبه البشريه كانت تقريبا من 80% كلها من ابناء المدينه وابناء الفريق. وحقيقه الحمد لله خدينا تجربه. دابا كيما نجحت في هذاك المشروع ديال السوالم اللي في منطقه صغيره. حقيقه فاش مشي للحيمر مشى للسوالم، يعني الناس كيعرفوها الحيمر، يعني السوالم قليل اللي كيعرفها انذاك، لان السوالم الناس كيعرفوها هما اللي كيدوزوا من الطريق الوطنيه ديال جديده. ولكن من تقار الاسم ديالي، لان جيت من فريق رجاء بيضاء وجيت بالاسم ديالي فائز بالقاب كثيره. انا جيت بقيت مع ذاك المشروع، نجحنا فيه واحد 12 سنه من اقسام السفلى القسم الوطني الاول. يعني الحمد لله كان درت واحد العمل كبير في السوالم باش الفريق ولا معروف الان في داخل الوطن وخارج الوطن، انه قصه ديال واحد الفريق صغير، منطقه صغيره ما عندهاش امكانيات، يعني ما العهد ديالها حديث، ولكن استطعنا الحمد لله بواحد المجهودات في التضحيات بالخبره ديالنا بالتجربه، الحمد لله استطعنا ان هذا الفريق نوصلوه للمكانه العليا وبالطريقه والاداء حتى سالت مرحله الذهاب من حتى للصف الاول. صافي انا ذاك بان لي ما نقدرش نزيد عام اخر، وهذا الفريق العريق اللي استحق المكانه ديالو مع الكبار القسم الوطني الاول مع الخمسه الكبار. خصك تعرف انها خامس قاعده جماهيريه، وفريق اللي محتل الصف الرابع من حيث عدد الالقاب. لذلك منذ نهايه مرحله الذهاب عرفت انني ان شاء الله غادي نصعد. حقيقه دابا انا عندي عقد مع هذا الفريق، الحمد لله ان ما طولتش في الهواد انا، لان ما نكذبش عليك، انا عييت من الهواد، دوزت فيهم 7 سنين، وصلت للقسم الوطني الاول، ولكن كانت ظروف اللي خلاتني نقبل هذا المشروع. ولكن الحمد لله كما كنقول دائما فريق الكوكب فريق كبير فوق راسي وعيني، ولكن كان في الهواس. ولكن الحمد لله يمكن الناس ديال لقينا واحد الحب كبير، واحد العشق من الناس ديال الجمهور كامل ديال الكوكب جميع الفئات. هذاك هو اللي زاد علينا واحد اللعب، يعني من وقت انا زاد العشق ديالي لمدينه مراكش، ما كانش عندي معاه، ولكن دابا وليت كنعشقها. انما لقيت هذا الحب هذا يعني زاد خلاني نخدم اكثر، وقلت ما يمكنش نبقى عامين.
انا اصلا خصني نخدم الحمد لله في القسم الوطني الاول، لان لقيت المكان، يعني لقيت راحتي في القسم الوطني الاول وحققت فيه نتائج. وحقيقه راه القسم الوطني الاول اللي خسرني، ما لان كانوا حققت معاه نتائج، وحتى الناس اللي كانوا كيشاهدوا المباريات ديالي الحمد لله كيسالوا 4-3 4-2، هي كنتصل هي كنهزم، المهم كاينه فرجه واهداف، ماشي كنرجع للوراء ونلعب اللعب العقيم واللعب الدفاعي، لا. كانت الناس كوميم شافت واحد المدرب شاب اللي كيقدم كره جميله، كره هجوميه. راه القسم الوطني الثاني اللي خسرني، ولكن ان شاء الله غادي نرجعوا ان شاء الله لفريق القسم الوطني الاول، رغم انني عندي عروض الان في القسم الوطني الاول، عندي واحد 3 ولا 4 العروض، ولكن انا باقي مستمر الا بشروط، الا ان نفس الظروف اللي كانت هذا العام، لان كانت غير لجنه مؤقته، الا كان غيدار مكتب، وكانوا دوك المكتب هما الناس اللي تحدثوا معايا ونعرف معاهم من غنشتغل وكيفاش غنشتغل وكيفاش غتكون خريطه الطريق، يمكن باش ما نبيعش الوهم لهاد الناس ديال الكواكبه، لانهم خصهم يرجعوا دغيا هما يعني تايقين في واحد الثقه عمياء. انا ما خصنيش نخوي بهم ونبدا نبيعهم الوهم وداك الشيء، لا بالكذوب. كانت شي حاجه بانت ليا، يعني بان لي خريطه طريق واضحه غنستمر، ما كانش ما غنستمرش. والحمد لله كان واحد الديفي ونجحنا فيه. اولا هذا هو ثاني تجربه ليا، انا كان واحد التجربه ليا كانت ما كملتش مع المحمديه، كان يكون عندي معهم مشروع ولكن ما كملتوش. درب السوالم ودرب شباب المحمديه وكنت نلعب معهم ولكن ما كملتش، كانوا هما فلوات وكانوا دايرين معايا مشروع ما كملتوش. ولكن السوالم ملي رجعت السوالم نجحت فيه. دابا غير جابا راسها، ماشي كنت انا غنبقى نستمر في هذا المشروع ديال تنزل يكون فريق فلوات ونصعدوا، ما كانش، خير جات سبحان الله صدفه. لان من بعد العوده ديالي للحج دوك بعض الفرق اللي كنت غادي نتعاقد معاهم، اللي كان عندي معاهم يعني واحد اللقاءات، وكان عندي معاهم وعود. انا من جيت من الحج جيت معطل، لقيت انا جميع الفرق تعاقدوا مع مدربين، قلت انا نصبر يمكن حتى الدوره السادسه غير الفرق بدات تبحث على مدربين. وانا الحمد لله الاسم ديالي كان ذاك الوقت كان متداول في الساحه قسم الوطني الاول، ولكن ما يستمرش هذا المشروع صافي مشينا فيه وتوكلنا على الله. يعني غير جا انا فقط السوالم هو اللي شحت مع هذا المشروع ديال 12 سنه اللي كان فيه استقرار. دابا انا كنت باغي مشروع في القسم الوطني الاول، مثلا يجي مثلا القسم الوطني شي فريق اللي باغي يبني فريق بامكانيات تكون متوسطه، ويكون عنده واحد تقريبا باغي من بعد يدير فريق قوي اللي غادي يقدر يفوز به بالالقاب. هذا هو المشروع. انا ما عزيزش عليا دوك الخدمه ديال شهرين 3 شهور ما كنجحش فيها، وانا دابا خديت على عهد ديالي ولا المبادئ ديالي، انني من غادي اي فريق غادي نلعب معاه ولا غادي نتعاقد معاه خص يكون عنده مشروع شنو الاهداف، وخص يكون عندي انا الناس تثق فيا وتعطيني الوقت. الا ما عطونيش الوقت ما يمكنش ندير لهم فريق.